الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا la vidéo اللي غادي نهضروا فيها ان شاء الله على المنحه. Alors المنحة هي واحد الاعانة ماليه كيستافدوا منها الطلبة اللي تقرر انهم يستافدوا منها، بطبيعة الحال ماشي جميع الطلبه. هذه المنحة هذه كتقسم على ثلاثة ديال الدفعات طيلة السنة الجامعيه. كاين فيها جوج الانواع، كاين المنحة ما يسمى منحه كاملة اللي كتعطى الطلبة يعني اللي كيسكنوا اولياء الامور ديالهم ولا كانوا كيسكنوا دوك الطلبة يعني خارج المجال الحضري للمدينة اللي كيقراو فيها. وكاين المنحة اللي كتسمى غير كاملة او demi-bourse واللي كتعطى بالنسبة للطلبة اللي كيسكنوا في المجال الحضري، يعني كيكونوا en général قراب l'établissement فين كيقراو. Alors بالنسبة للمنحه الكاملة كيف ما قلت كتعطى على ثلاثة ديال الدفعات. الدفعة الاولى والثانية كتكون القيمة ديالتها 1900 درهم، والدفعه الثالثة كتكون 2500 درهم. Alors بالنسبة للمنحه الغير كاملة يعني ال demi-bourse، فالدفعتين الاولى والثانية كتبلغ القيمة ديالتهم 950 درهم، alors الدفعة الثالثة يعني الاخيرة كتبلغ 1250 درهم. Alors بعد ما تعرفنا على المنحة والقيمة ديالها ويعني التقسيم ديالها طيلة السنة الجامعيه، نبغيو نعرفوا كيفاش طالب جديد غادي يعرف واش هو مقبول في المنحة او لا لا. Alors بطبيعة الحال بعد ما كيتم الارسال ديال اللوائح للطلبة المسجلين من طرف المؤسسات اللي تسجلوا فيهم، كيترسلوا هذه اللوائح لمصلحة المنح في الرباط. فمني كيختاروا يعني كيقرروا شكون اللي غادي يستافدوا منهم، فكاين الطريقة الكلاسيكية باش تعرف راسك واش تستافد من المنحة ولا لا، هي زيارة العمالة ديال الاقليم اللي انت كتنتمي ليه، وكتشوف واش تافيشاو les listes اللي فيهم les noms، les prénoms ديال الطلبة اللي غيستافدوا من la bourse. Mais بطبيعة الحال هاد الطريقة تقدر تكون شوية متعبة وشوية فيها ديال التكرفيس، فيها ضياع الوقت والجهد، خصوصا بالنسبة للطلبة اللي بعاد على العماله. داكشي علاش كاينه طريقه افضل واللي هي زيارة الموقع الرسمي لوزارة التعليم العالي اللي كتوفر لنا خدمة من اجل الاطلاع على الوضعية الخاصة بالمنحه بالنسبة للطلبة الجامعيين اللي كيقراو في مؤسسات التعليم العالي. اذا اول حاجة كنقوموا بها من اجل ولوج موقع الاطلاع على المنحة هو اننا كنتوجهوا في بادئ الامر لمحرك البحث ديال جوجل، كنكتبوا consultation des bourses، consultation de bourse، voilà. Donc on fait entrer. هاد le premier titre اللي كيعطيني هنايا، هاد ال lien الاول هو اللي كنخدموا به. Donc راه موقع ديال وزارة التعليم العالي lc.gov.ma/fr/consultation-bourses هو هذا. Donc on clique dessus، voilà. Donc هاد ال plateforme هذه هي اللي كتمكننا من اننا نطالعوا على وضعية l'étudiant في المنحة ديالو. Donc اول حاجة كنديرها كنجي لهنايا، يعني الامور بسيطة بزاف. كنجي لهنايا كنقول لك veuillez choisir un cycle، يعني اختار انت ال cycle ديالك. Bien sûr ال cycle الاول نتوما اللي غديروا، كاين ال cycle الثاني ديال الماستر، كاين ديال الدكتوراه. Bien sûr نتوما en tant que nouveaux étudiants غديروا premier et deuxième cycle، voilà. هادي الاولى. Après كدير le CNE ديالك. CNE هو الرقم الوطني او لا الرمز ديال المسار على حسب شنو عندكم. كاين من 2015 لتحت كاين الرقم الوطني، من 2015 للفوق كاين رمز المسار. Donc هنايا كنديروا le code ديالكم، c'est et on fait rechercher. Alors voilà, une fois l'établissement اللي كتقراو فيه سواء كان faculté ولا école supérieure ولا institut ولا اللي بغى يكون، une fois هادوك l'établissement كيصيفطوا les listes ديال الطلبة اللي عاد تسجلوا، الطلبة الجدد، كيصيفطوهم للناس ديال المكلفين بالمنحه في الرباط. فراه كتقدروا انكم تولجوا لهاد l'interface هذا بحال هذا اللي قدامي هنايا، اللي كيبين باللي فعلا راه le nom ديالكم راه داز للناس ديال la bourse. ولكن هذا ما كيعنيش واش تقبلتي في la bourse ولا لا حتى كتشوفوها هنايا. Donc bien sûr هذا واحد ال compte اللي قديم، يعني فايت ديال العام فايت. Mais bon نتوما ملي غادي ترسل الاسم ديالكم وغادي تدخلوا لهذا ال site وتعطاكم l'accès لهنايا، غادي يكتبوا لكم هنايا اما bourse accordée او لا boursier، يعني راه تعطاتك المنحه، يعني تقبلتي انك تشد المنحه، او لا كيكتبوا لك انك non boursier ولا bourse non accordée. يعني شنو؟ يعني ما تقبلش الطلب ديالك في المنحه، يعني ما غاديش تستافد منه. C'est bon. Bien sûr هنا نبغيكم تردوا البال مزيان، surtout صحاب اللي غادي يديروا تغيير الشعبة او لا transfert. ردوا البال لهذه المساله، لان الاغلبية كتمشي la bourse غير بسبب هذا الشيء. الا شفتوا مثلا باللي la filière، حيت كيوضحوا لك هنايا l'établissement اللي كتقرا فيه. المؤسسة يعني، وكذلك الشعبه. Alors هنايا راه نتايا مثلا تسجلتي في شعبه مثلا الاقتصاد، في الكلية ديال l'économie، ومن بعد درتي changement de filière، يعني في نفس السنة درتي changement de filière في الاول العام، مثلا ال physique. الا انت دخلتي لل site ولقيتي باللي راك مازال مسجل en économie وانت راك درتي transfert لل physique، donc سير لمصلحة المنحة في الادارة ديال الكلية باش تقول لهم اودي يديروا لك transfert la bourse. علاش؟ شنو هو المشكل اللي كيوقع؟ هو ان l'étudiant كيخلي هادشي كيهملو، والعام الاول فعلا كيشد la bourse، ولكن المشكل كيطرى ليه العام الثاني ما غاديش تخرج ليه la bourse مازال. علاش؟ حيت الناس ديال la bourse عند بالهم بلي داك السيد باقي في l'économie وما بقاش كيقرا فيها مازال، يعني ما بدلش الشعبه، ما فراسهمش واش بدلتي انت الشعبه. Donc ردوا البال l'établissement اللي دايرين لكم ولا filière اللي دايرين لكم. بطبيعة الحال بعد ما كيتقبل مثلا تقبلتي انك تستافد من المنحه، مني كتشد الدفعة الاولى في la bourse، راه كتطلع هنايا في هذا الطابلو هذا، donc les trimestres اللي كاينين، مثلا le premier trimestre، une fois كتطلع لك هاد la partie هذه هنايا كتعرف باللي راه دازت الدفعة الاولى ديال المنحه. نفس الشيء بالنسبة للدفعه الثانية والدفعه الثالثه. بطبيعة الحال هذا الطابلو التحتاني راه ما كيخرج حتى كتخرج الدفعة الاولى ديال la bourse، d'accord؟ Alors que نتوما في بداية السنة غادي يطلع لكم غير هذا الطابلو هذا اللي الفوق اللي كيبين لكم نتوما الوضعية ديالكم، واش مسجلين في شي établissement ولا لا، واش ممنوحين او لا لا. Alors نتمنى لكم كاملين انكم تستافدوا من المنحة وتقبلوا فيها، يعني تقبل الطلب ديالكم، وكذلك نتمنى انكم تقراو مزيان وتفاليديو. علاش؟ باش ما يطيروش لكم ديك la bourse، لانه بمجرد انك ما تفاليديش قل من النصف ديال العدد المواد اللي كتقراهم راه المنحة كتمشي لك. Donc زيروا راسكم شوية وقراو مزيان، ما يكون غير الخير ان شاء الله.